مانيش غالط، راني متيقن صحيح. قال خلاص تاع نيبال، نيبال خدمت la ferme نيبال، لا. خدمت انا عند نيبال، ومن بعد شراها واحد المخلوق الله يرحمه، يقولوا له قدور الحلويح. شريت عليه الفاكهة وخدمت الناس. نزيد نقول لك شوف انا ورانا، رانا في حوش في طافي. في طافي. شوف من فوق شيرة. ومنها هكذا حتى المر الجماعة ما ندري. خدمت فيها شحال من سنة. وهادو منا من الفوق، هادو منا، هادو كاع بحير مليح. من بعد من هي جميع. شحال كانوا les fermes نتاع شراب لهنا؟ كاع. كاع la plupart. اللي ما عندهمش les caves مالا في حواشهم، كاينه la coopérative تاعهم. coopérative. اللي عندهم حاجة قليله، مول 5 هكتارات 6 هكتارات، c'est pas rentable باش يبني la cave قداش. Alors كاينه une coopérative هنايا، راهم ريبوها. لا ريبوها، يجيبوا العنب نتاعهم تما يعصروا، وكل واحد والكيفان نتاعو. ايوا c'était bien réglé يعني. حنا رانا في حوش باليسان. باليسان. اه. باليسان عن زقو باليسان، وباقي هو اسمه شحافة مول الأرض فواسة. فواسة، بارك الله فيك. اللي عنده هذاك ال château قدام ال marché. ها؟ دارو قدام ال marché. ال marché هذا. ايه. مازال الدار هذه. ايه، ستي الموراس تاع بكري. ستي الموراس تاع. هذا نتاع الياشين. اسمه؟ الياشين اسمه. الياشين. الياشين. ايه. هذا نتاع جريبة شراوها حرب توام. دوك هذا انا نتاع بلانشير. بلانشير. حوش بزاف هذا. يا عم شفتوه. جهة أخرى من اللي عم طلعوا فيها البنيان بزاف. الأرض هذه ما عندهاش القاع. كانت واحد ال variété تاع شينا غير ساهلة، ذاك ال variété شباب فقد ما في اتجاه فقد. واحد ال variété هذا هو وقته. سموها la portugaise maltaise. هكذا تجي الحبة خد الصفر وخد الأحمر. حبة تعصرها تعمر مشرب. يعني فيها القشرة رقيقة. Alors معناها تنحى غير بالطباع غير بالعقل، توسق غير بالسياسة باش ما تنجرحش. لا portugaise maltaise. هذا كاع معلة لا؟ ها؟ هذا هنا. شنو لا هذا الموصلات شوف احمر. وهنا كاين تاع ال mois de juin 5 جوان باش تقطع. ودوك هذا منا تاع قلفا. قلفا ماشي طبيب. طبيب. قلفا هذا لحقت به انايا معظمين ونصارى معظمين بزاف، ولاني هو مخ، يعني مخ سوا سوا. الشيخ قلفا هذايا في 1911 هو اللي لو كان ماشي هو ما تجيش تريزيتي البير خادم. في 1911 من la société Lebas جا poteau على poteau poteau على poteau حتى لحقوا l'électricité وحده. و 1911 شوف شحال يوقعوا، شحال يوقعوا، يعني الشخصية تكون في المستوى، سواء طبيب ولا مهندس ولا بوغاطو. اسمع. 1911. ال village ما كانش الضوء، كان بالفنارات، احنا بالكانكيات نشعلوا، اسمع. إيه، وكي موقر كذا كذا، جابوا له l'électricité هذا الوقت Lebon، la société Lebon. Lebon. ايه، قبل ما ولات نيجيريا 1901. وهذا كاع منهم، هذا كان فيه الرزق، هذا بزاف بزاف بزاف. شوف، انا كاين بير نتاع الماء، هذا بير، كاين بير هنايا عند فواسة، كاين بير اول جهة ديالنا يجي راه ولا بير زالشي كاع الماء. والماء نتاعهم ما يشبه لا لسعيدة ولا التنورة باسمو بلاش بير الخال. الماء نتاع الجهة ديالنا والماء نتاع الجهة ديالنا كاع concentré هنا، اسمها كاع concentré هنا. إذا حول الماء ما كاش من هاد الجهة، الماء ما كاش هاد الجهة ديال الماء ما كاش، كاين يحطوا 80 90 يصيبوا، لأن يصيبوا باش يديروا traitement، باش يشربوا حوايج، بلاك يديروا arrosage، ماشي حاجة. هذيك بزاف قوي، هذاك عنده الماء غير الماء فرامبو كاع نقولو سخوخ، فيه واحد 6 ولا 7 variétés نتاع الخوخ، يجي هذا مر هذا، كي خلاص variété الحق الآخر، لاش خاطر عنده الماء. بركة ولا بيطال. اللي ما عندوش الماء، اللي ما كاش ياخذ.